السلام عليكم، مرحبا بكم في شهيوات فتيحة الفارسية والف مرحبا. شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، شكرا على المشاهدة، شكرا على كل شيء، شكرا على الوقت ديالكم، الله يجازيكم بالخير. اليوم جبت لكم واحد الحلوة البنات تجي زوينة زوينة بزاف وهشيشه وتجي غزاله، ما فيهاش البيض، اللي تجي ما فيهاش خميره الحلوة، الناس اللي ما تتعجبهمش خميره. المهم البنات تجي زوينة ان شاء الله وتجي هشيشه، وتنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وشكرا لكم بزاف على الفيديو السابق، الله يعطيكم الخير. شحال هادي ما بقيت شاركت معكم والو، وشكرا بزاف حيت ما نسيتونيش، الله يعطيكم الخير، فرحتونا الله يفرحكم. بسم الله على بركة الله. عندي كاس الزيت البنات مع عامرش، وعندي كاس ديال السكر glacé، عندي كاس الزبدة مذوبه، راه باردة البنات صافي، حتى هي ما عامرش الكاس بزاف، وقشور ديال الحامض. كيف تقدروا تنسموا بالليمون، تقدروا تنسموا بال vanille، باش ما بغيتو تنسموا البنات تنسموا. صافي الطحين على حسب الخليط، تعرفوا الحلوة ديما تنديروا الطحين على حسب الخليط، قليل الحلوة اللي تتكون عندنا ناخذوا العبار نيشان في الطحين. صافي كيف كلشي تيعرف ما شاء الله، راه نخدموا هكا بصبعنا. صافي الحلوة راه ما تتبغيش تلك، وهاد الحلوة اسهل الحلوة وساهله وما فيهاش بزاف المقادير، وشي حاجة اللي دابا تنوضي تصايبيها، ما كاينش بزربه، ما فيهاش بزاف الحاجات. صافي تنشدو نقسمو العجينة نص بيضة ونص غنديرو فيها الشوكولا. درت البنات sachet واحد ديال الشوكولا، غنزيد واحد اخر حيت بان ليا ما جاش اللون بزاف. صافي تنبقى نخدم على الطريقة كيف تتشوفوا. صافي حنا جمعنا هكا تنديروهم حريبلات، نقطعو 6 على الطريقة كيف تتشوفوا. المهم واخا البنات تيبان لكم راني ما مقاداهمش وما دايرهش على قد شي. صافي المهم راه من بعد غادي تشوفوا معايا ان شاء الله كيفاش غادي نديرو لهم اللي تيجيو البنات زوينين وساهلين. صافي تنجيبو هكا هذا ديال واحد ديال الشوكولا وواحد ابيض. صافي ونحطو واحد على واحد، وكيف غادي تشوفوا معايا ان شاء الله بحال هكا. ومن بعد تنبقاو ديك الساعة تنبقاو نقادو فيهم من الجناب، بيدينا بحال هكا. انا غنجيب واحد البلاستيكه باش تعاوننا في هكا نبقاو نقادوهم. صافي انا كملت البنات كلشي، ومن بعد تنبقاو هكا نمركو عليهم بشوية، ماشي بالجهد، ولكن من بعد تنبقاو نقادو فيهم هكا بيدينا، باش نخليهم انا على شكل مربع. بغيت ناخذها على الشكل ديال المربع هاد الحلوة بحال هكا. كيف البنات راه تتجي زوينة بزاف وتتجي ساهله وما فيهاش بزاف المكونات، ودغيا دغيا تتوجدوها وعندكم كلشي في الدار. دابا غادي ندخلها البنات واحد شوية الفريغو باش تجينا ساهله ملي نقطعوها ما تخسرش لينا. صافي تنبقاو نقادو على الطريقة كيف تتشوفوا. ساهله ساهله بزاف. ان شاء الله دابا نعاود ندير معكم شي شكيلات اخرين ان شاء الله باذن الله. الى عجبكم هذا الفيديو، شي افكار اخرين جداد ان شاء الله. هانتوما كيف تتشوفوا خليتها ربع ساعة في الفريغو البنات وجبتها وغادا نقطعها. صافي ماشي انتم كيف تنوريكم راه ماشي زعما خليتها تجمدات بزاف ولا شي حاجة. ومن بعد ان شاء الله تنقطعوها هكا، نحاولوا نقطعوهم هكا رقاقين، راه من بعد تدير لينا العجينة، وما نحطوهمش قراب من حدا بعضياتهم حيت واخا ما فيهاش خميره البنات راه تدير مع الزبدة. صافي غنستفهم هكا على الطريقة في اللاطه ان شاء الله، ومن بعد هانتوما تتشوفوا معنا كلشي ان شاء الله. سمحوا لي هنا راه ما شفتكم كانت مدرك يدي راني تنقطع. صافي غندخلوها الفران، من بعد ملي طيب ان شاء الله. نتوما كيف تتشوفوا البنات هي طابت، كل واحد وكيفاش يعرف الفران ديالو. صافي نردوا ليها البال باش ما تحرقش لينا، راه بالزربه تتوجد وبالزربه تطيب. على الطريقة كيفاش تتجي، راه تتجي الشكل ديالها البنات زوين وتتجي هشيشه، وتنتمنى ان شاء الله تعجبكم. ومرحبا بكم، وشكرا بزاف على الوقت ديالكم. شكرا الناس اللي باقيين دابا تيتفرجوا في الفيديو، بارك الله فيكم على كل شيء. وتنتمنى هاد الحلوة تجربوها، راه ساهله البنات وسهلة بزاف، والمقادير ساهلين وما فيهاش بزاف المكونات كيف شفتوا معايا. وشكرا بزاف. صافي هذا هو الفيديو اللي كان عندنا اليوم، تنتمناه ان شاء الله يعجبكم وتعجبكم هاد الحلوة. نتوما كيف تنوريها لكم البنات، راني عمرت هاد الطبيصيل وشربت لي هاد شوية اللي وريتكم البنات في اللاطه. صافي هذا ما كان، هذا هو الفيديو اللي كان عندنا اليوم. تنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وشكرا بزاف على التعليق ديالكم، شكرا لكم على المشاهدة، على كل شيء. الله يعطيكم الخير. ها نتوما كيف تتشوفوا معايا البنات، تتجي على هذا الشكل وتتجي زوينة، تتجي هشيشه. شكرا بزاف على التعليق ديالكم، شكرا لكم على اللايكات، شكرا على الوقت ديالكم، وتنتمنى ان شاء الله تجربوها. والسلام عليكم في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله، والله يعاونكم والله ييسر لكم اموركم الجميع. السلام عليكم في فيديو اخر ان شاء الله.